والله تقرف لك رقبته لهالختيار النعل. والله انطلع بايدك ما تقصي. لك ما شفتوا ضرب على الكبه. واذا طرنا ما هو ما يطرن بالختيار، المهم ما يجيب اثنينته. هو شريكي جاب اثنينته قبل هاللطش. ولو مخشمك بالله. لك يا بهيمي، كل لطش زيادة ما يجيبه ما تخسر. ولك هلا حاجة بربير، هي لعبة غشي. ولك دكنشي الزفت، صار لك لسان يحكي. والله بتجي غير مع الغشي. ليك مين ما يحكي لي، ولك سطلي، صار لك لساني بلعي. احترم حالك ابو العز، لك عيب، في اوادم قاعدين. ولك صرماي، انت بدك تعلمني الاحترام هنا. والله انت بتطلع مين صرماي؟ ولك نسيت فتان، انت فتان. والله تعال، والله تعال ابو العز، ابو العز يا البقلي. والله يا جماعة يا جماعة طولوا بالكم وخلونا نحب بعضنا شوي. هالواطي ابو خليل. ولك احترم حالك وحالك قلة حيا. ولك انا محترم غصب عنك. ولك خلص انت ويا العمى بعينكم العمى. انا هون وعم تعملوا هيك، شلون لو كنتوا لحالكم؟ العمى ولا في رئيس مغفر. والله العظيم ابو العز عايب يا سيدي. لاني ما رضيت لعبك شريكي يا ضلالة. والله اذا بدك تحكي ضمير يا سيدي، ابو العز هو اللي بدا المشكلة. لاني لعبتك شريكي وطعميتك الختيار يا بوش ما هيك يا ابو العز. هي عاشر مرة بتتقاتلوا مع بعضكم وكل مرة بيطلع الحق عليك. اقسم بالله اذا بتجيني مرة ثانية عامل مشكلة لحطك بالحبس وفرج عليك كل الناس. وانت يا ابو خليل هي اخر مرة بتلعبوا فيها شدي معك بالدكان. يا اخي اذا تلعبوا بجهنم الحمراء لا عاد تلعبوا معك يا اخي، فهمت؟ لا لا يا سيدي، بعرفك بتوقف مع الحق، ما تعطي علي. ابو العز اتضبضب واحكي على قدك. اقسم بالله العظيم بعدين بحطك بالحبس وبفرجي عليك اللي بيسوى واللي ما بيسوى. سيدي قلنا الله. الله ياخذ روحك، اطلع من هون. طيب شفت بعينك يا سيدي، شفت بعينك لسه ما طلعت عندك بيت شو اللي ضربوني. لك ابو العز خلص، العمل شو تريح، اطلع لبرا. بيت الفجر قلت له خلص ضربة. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.